طرق العناية بالمنطقة الحساسة زادت بشكل كبير نتيجة لعوامل كتير، أهمها السوشيال ميديا، وبدأت البنات والسيدات يمشوا ورا تجارب وريفيوهات ويقلدوها من غير ما يعرفوا إيه الصح وبدون استشارة أي طبيب. من أكتر الحاجات دلوقتي اللي عليها طلب هي الغسولات المهبلية، هل هي فعلا مفيدة ولا ممكن تأذي وتأثر بشكل مباشر على حدوث الحمل؟ الغسولات المهبلية وظيفتها بكل بساطة إنها تنظف وتطهر منطقة المهبل، وفي منها نوعين، نوع طبي وده بيكون فيه المواد الفعالة اللازمة إن هو بيعمل دورة سواء تنظيف أو تطهير، وفي نوع تاني بيكون فيه زيادة عطور وكحول. طبعا اللي فيه عطور ده معروف إن هو كتير بيسبب حساسية والتهابات وبيجي معاه حكة واحمرار شديد، فاغلب اللي جربوا عرفوا وبداوا يبعدوا عنه. طيب الغسول المهبلي الطبي مفيد يا دكتور؟ مفيد، بس مفيد ازاي؟ مفيد اما بيستخدم صح. يعني ايه؟ دلوقتي منطقه المهبل دي في العاده بتنظف نفسها بنفسها بانها بتنزل افرازات غير اللي بيكون فيها بكتيريا نافعه لازم تكون موجوده في المكان ده عشان بيكون ليها وظائف كتير جدا. فالغسيل بالميه بس كافي جدا للتنظيف وبعدها تنشيف المكان بشكل كويس. طيب الغسول لو استخدمتيه بشكل غلط بيعمل ايه؟ الغسول هنا هو حاجه زياده بتنظف وتطهر، بس استخدامه الغلط بيعمل مشاكل، اهمها ان هو لو استخدمتيه كتير او بشكل يومي بيغير البي اتش بتاعه المكان، فبالتالي الحيوانات المنويه لما تيجي عشان تدخل تخصب البويضه ما تعرفش لان البي اتش اتغيرت، فهنا هيأثر على حدوث الحمل. ده غير انه بيعمل التهابات مع الاستخدام نتيجه للجفاف اللي بيحصل، وده عشان الافرازات الطبيعيه اللي كانت بتنزل ترطب المكان ده ما عادتش عندها فرصه انها تنزل، فالمكان دايما بيبقى جاف. حتى البكتيريا النافعه بتموت وبيبدا يدي فرصه للبكتيريا المضره انها تتكون في المكان ده. كل دي اضرار بتحصل بالفعل وانت مش واخده بالك وفاكره ان استخدام الغسالات المهبليه كل يوم ده معناه انك صح وتنظفي وتطهري المكان ده كويس. بس طبعا لازم اقول ان الغسالات المهبليه ليها اوقات ولازم تستخدم بس بعد ما يكون الدكتور هو اللي واصفها كاتب الطريقه الصحيحه للاستخدام عشان ما تاذيش نفسك وتاخديها صح. وتكون الطريقه في الغالب هي على حسب الحاله والاحتياج، بس مش بتزيد عن مرتين في الاسبوع. طبعا مش محتاج اقول ان كل حاجه بتختلف على حسب تشخيص الدكتور وعلى حسب احتياجك.